السلام عليكم خوتي خواتاتي، فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا باحسن الاحوال، وصلكم هذا الفيديو تكونوا باحسن الاحوال نتوما وعائلتكم ووليداتكم. وتنتمنى كل المتتبعين ديالي وعائلتي وحبابي وصحاباتي متتبعين جداد وقدام يكونوا تمتعوا بالعطله ديالهم ويكونوا باحسن الاحوال يا رب. نتمنى الصحه والسلامه والعافيه للجميع يا ربي. اليوم كي تشوفوا معايا في هذه الجوله انا راكبه مع خالي غادي بيا للدوار ديال با لبلاد با الاصلي. غادي نمشي نشوف عماتي وعمامي وخوالي وخالاتي، العائله ديال با وديال امي كاملين كاينين في هذا الدوار تاع جوج اللي كاين في تلوات. كيف تتشوفوا دابا خالي غادي بيا، خالي كاين في واد المالح وغادي بيا التلوات الدوار تنجوج بالضبط. غادي نشارك معكم هذاك الدوار اللي هو صغير وفيه ناس ديال الكرم ديال التسامح، ناس يعني ما شاء الله عليهم. غادي تبقاو معايا ما تمشيو فين، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. ديروا كمامه باقي ما خرجوش دابا.
خوتي خواتاتي كيف تتشوفوا انا تنوجد دابا فوق الدار ديال با القديمه. كيف تتشوفوا هذا هو الدوار ديال تونجوج اللي دايره به هذه المدرسه هذه حدا باب دارنا ودايره عائلتنا. كيف تتشوفوا كلهم هاد الدوار تقريبا كله عائله وحده ما شاء الله عليهم، الله يحفظهم وتبارك الله عليهم. تنشكرهم من هذا المنبر، تنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف، وسمحوا لي لان ما طولتش معاكم. ساعات المكانه ما درتهاش معاهم لان ما بقاش ليا الوقت. انا هذا الوقت راني مقطعه غادي نجي لدار البيضاء، ومشيت شفت عائلتي كامله الحمد لله. اللهم لك الحمد اللي ساعدني الوقت وساعدني هذا العام هذا اللي ارتحت لينا فيه الفرصه، ومشيت شفت عائلتي وحبابي اللي تقريبا 10 سنين ما طلعتش لهذه المنطقه هذه اللي هي ورزازات وعند عائلتي وحبابي. واليوم كيف تتشوفوا راني شفتهم وتنصور الدوار من الفوق كامل. كيف تتشوفوا ها هو هذا السطح ديال الدار ديال با القديمه. اكثريه دابا ما بقيناش نعمروا هاد الدار اللي هي مكريه دابا صافي. كيف تتشوفوا انا راه الطوموبيل كاينه لتحت تتسناني، ترانزيت اللي تتهز البلايص تتسناني لتحت. غادي نمشي للدار با جديده اللي غادي نبات فيها ليله وحده، نصبن حويجاتي ونقاد الامور ديالي باش نمشي نشد الطريق. وهانتوما معايا ان شاء الله غادي نشارك هذاك النهار، غادي نشاركو معكم ضروري اللي درتو في دار با غادي نشاركو معكم. تابعوني ونتمنى ديروا لي لايك وتبارطاجيو القناه ديالي بالتشجيعات ديالكم باش انا غادي نستمر وغادي نزيد لقدام. وشكرا لكم بزاف بزاف. تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. دابا غادي نشد ترانزيت كي تيقولوا مايا ترانزيت اللي غادي يدينا لدار با اللي هو كاين في الفيلاج شويه على هاد الدوار هذا. وهاتوما معايا وما سخيتش بدوار طنجوج، تنقول لهم شكرا لكم والمسامحه ان شاء الله حتى مره اخرى باذن الله. بقاو معايا ما تمشيو فين.
وهنا خوتي خواتاتي كيف تتشوفوا باي باي دوارتهم جوج دابا غادا لدار با. كيف تتشوفوا انا قربت لدار با. وتحياتي لولاد خوالي وبنات خوالي اللي جاو معايا وبنات خالتي اللي جاو معايا في ترانزيت. نقول لهم شكرا لكم وربي يخليكم وان شاء الله نتلاقاو في شي ساعه سعيده ان شاء الله يا ربي. والله يبعد علينا هذا الوباء. وهنا راه تتشوفوا انا وصلت لدار با. هنايا فين غادي ندوز كيف قلت لكم واحد النهار اخر الله يجعل البركه. غادي نشوف دار با نطلع عليها نشوف. قال لي سقي شي شجيرات غادي نسقي ليه الشجيرات ديالو. وهانتوما معايا ان شاء الله غدا غادي نشارك معكم واحد النهار زوين في دار با. يلا بقاو مع الفيديو ما تنساوش بارطاج مع الاصدقاء والاحباب باش تعم فائده. وخليت لكم الراحه في امان الله. باي باي عليكم.